الله يهديك. لا. الله. عرفتي؟ آه. عرفتي؟ عرفت. انت واش عرفتي؟ ماشي عرفت. بحال ما عرفتي. والله لا عرفت. OK sérieux، سول la question الاولى ديالك. فايت لي لعب في Coupe du Monde. اه، واش اللاعب ديالي فايت لي كيلعب في الدوريات الاوروبيه؟ اه، واش فايت لي لعب Coupe d'Afrique؟ لا. واش اللاعب ديالي وسط ميدان؟ اه. الله يهديك. لا. الله يهديك، قول شي سميه واش دار شي سميه. مهاجم، مهاجم، هذا اللي عطيته. صراحه. مهاجم. سهل سهل، المهاجمين اللي كانوا Coupe du Monde غتختار منهم واحد دابا غتقول. شديره. لا. اللاعب ديالي لعب في الدوري السعودي، مدافع في الدوري السعودي، ها؟ سمعتك. لا لا، كنتي كتقسم اليوم بزاف. واش كيلعب في الدوري السعودي حاليا داود يامال؟ رجع للطوبيس اللور.